السلام عليكم. أنا عدنان خليل من قناة فن الشطرنج. نكمل مع تكتيك Clearance Sacrifice أو إخلاء المربع مع تضحية. تعريف Clearance Sacrifice هو إخلاء مربع معين من قطعة تملكها والتضحية بها من أجل القدوم بقطعة أخرى وشن هجوم قوي فيه مكسب مادي. لتوضيح هذا التكتيك لدينا هذا المثال. هنا لاحظ اللاعب الأبيض أنه لو لعب الحصان على الإي 5 سوف يعمل فورك للملك والقلعة بنفس الوقت، لذلك قام بلعب إي 6 مهاجما الفيل وإخلاء المربع من أجل الحصان. طبعا رد اللاعب الأسود هنا بأخذ الجندي. قام اللاعب الأبيض بتحريك النايت على الإي 5 تشيك وعمل فورك للملك والقلعة. قام اللاعب الأسود بتحريك الملك على البي 7. قام اللاعب الأبيض بأخذ القلعة وهو مكسب للأبيض. نأتي للأمثلة. في هذا المثال ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ هنا لاحظ اللاعب الأبيض أنه لو لعب الوزير إلى الجي 7 سوف يعطي تشيك ميت، لذلك قام بتحريك القلعة على الاتش 7 تشيك. هنا أخذ الملك القلعة. قام اللاعب الأبيض بلعب الكوين على الجي 7 تشيك ميت. حتى لو أخذ اللاعب الأسود القلعة بالحصان أيضا سوف يعطي اللاعب الأبيض تشيك ميت، لذلك فهو قام بإخلاء مربع الجي 7 من القلعة ليأتي بالوزير وإعطاء تشيك ميت. المثال الثاني، ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ طبعا هنا لاحظ اللاعب الأبيض أنه لو أخلى مربع الإف 5 للحصان فإنه يستطيع عمل تشيك ميت للملك الأسود، لذلك قام اللاعب الأبيض بأفضل نقلة وهي الكوين تيك الجي 5 تشيك. قام اللاعب الأسود طبعا لديه حركة وحيدة وهي الأخذ بالحصان. قام اللاعب الأبيض بلعب النايت للإف 5 تشيك. هنا لا يوجد غير حركة واحدة للملك وهي الكينج للجي 6. قام اللاعب الأبيض بلعب الاتش 5 تشيك ميت. في هذا المثال مثلا ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أفضل نقلة للاعب الأبيض هي الدي 6، حيث أنه يطلب الوزير ويخلي المربع لهذا الحصان. قام اللاعب الأسود بأخذ الجندي. هنا قام اللاعب الأبيض بأخذ الحصان على الإف 6. قام اللاعب الأسود بأخذ الفيل، وهنا لعب اللاعب الأبيض الحصان على الدي 5 طالبا بنفس الوقت هذا الوزير والفيل، لذلك هو مضطر أن يبعد هذا الوزير وبالتالي هذا الفيل سقط، فهو مطلوب بالقلعة وبالحصان. في هذا المثال ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ لاحظ اللاعب الأسود بأنه لو أخلى هذا المربع السي 6 للفيل فإنه سوف يربط الوزير على الملك بهذا الشكل، لذلك قام بلعب النايت على الدي 4 معطيا شوكة للوزير والقلعة بنفس الوقت. قام اللاعب الأبيض بأخذ الحصان على الدي 4. هنا قام اللاعب الأسود بلعب البيشوب على السي 6 وبذلك هذا الوزير سقط. لو فرضنا أن اللاعب الأبيض كان منتبها لهذه الحركة، أي أن الفيل سوف يأتي إلى السي 6 وقام بإبعاد وزيره على الدي 1 مثلا، فسوف يأخذ اللاعب الأسود القلعة
وبذلك فهو يكون قد كسب ماديا. في هذا المثال ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ طبعا لاحظ اللاعب الأبيض أن هذا الوزير شبه عالق، بحيث لو لعب الحصان إلى مربع الC4 فلا يوجد مهرب لهذا الوزير، بحيث أنه جميع هذه المربعات لا يستطيع القدوم إليها. لاحظ هنا الفيل يغطي الC7، لذلك قام اللاعب الأبيض بلعب البيشوب تيك F7 تشيك. طبعا هنا اللاعب الأسود رد بأخذ الفيل على الF7، قام اللاعب الأبيض بلعب الحصان على الC4، وبذلك هذا الوزير سقط فلا يوجد له مهرب. في هذا المثال ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أيضا لاحظ اللاعب الأبيض أنه لو قدم بالوزير على الH7 سوف يعطي تشيك ميت، لكن الفيل على الE4 يعيق الحركة، لذلك قام بلعب البيشوب على الD5 تشيك. هنا لابد أن يرد اللاعب الأسود. قام اللاعب الأسود بتغطية التشيك بالقلعة، قام اللاعب الأبيض بلعب الوزير على الH7 تشيك. هنا اللاعب الأسود حرك الملك على الF8، قام اللاعب الأبيض بلعب الكوين على الH8 تشيك ميت. المثال الأخير، ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ طبعا لاحظ اللاعب الأبيض أن الحصان مربوط على الوزير بواسطة هذا الفيل، لذلك قام بلعب الD6، مع أنه يعرف أن فيله سوف يتم أخذه، فقام اللاعب الأسود بأخذ الفيل، قام اللاعب الأبيض بأخذ الحصان على الE7 مهددا الوزير والقلعة، قام اللاعب الأسود هنا بأخذ الجندي على الE7. هنا لعب اللاعب الأبيض الحصان على الG6، وبذلك هو مهددا القلعة والوزير وسوف يأخذ الفرق. لاحظ أن هذا الجندي مربوط على الملك، لذلك لو عدنا إلى الخلف قليلا لاحظ أن اللاعب الأبيض أولا قام بإخلاء المربع الD5 للوزير، ثم استغل عملية الربط بعد أن أخذ اللاعب الأسود الفيل وأخذ اللاعب الأبيض الحصان. هنا أيضا قام بلعب الحصان على الG6 بشوكة للقلعة والوزير، وأخذ جندي أيضا، وطبعا هذا مكسب للاعب الأبيض. هنا اللاعب الأسود أخذ فيل وحصان مقابل قلعة وحصان للاعب الأبيض، وهو مكسب. الخلاصة، طبعا إذا لاحظت أن هناك قطعة تعيق هدف لديك فحاول تحريكها وتطبيق تكتيك الإخلاء حتى لو ترافق مع تضحية، في حال كان المكسب أكبر. أما كلاعب مدافع فيجب دائما الأخذ بالحسبان ماذا لو ضحى اللاعب بقطعة وأخلى المربع من أجل قطعة أخرى. فإذا رأيت مثل هذا الشكل حاول أن تستبق الأمور وأن تعمل اللازم بمناورة أو أي حركة استباقية دفاعية. نأتي إلى الأسئلة. ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ السؤال الثاني، ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ نأتي هنا إلى إجابة الأسئلة السابقة من تكتيك الديفليكشن. كان السؤال ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ هنا اللاعب الأبيض لاحظ أن هذا الوزير يحميه هذا الحصان، لذلك قام بلعب الروك تيك الA7 تشيك. هنا طبعا لعب الملك
أخذ القلعة على ال A7. قام اللاعب الأبيض أيضا بأخذ الحصان على ال A5 بتشيك. قام اللاعب الأسود بأخذ القلعة. هنا قام اللاعب الأبيض بأخذ الوزير، وبذلك حصل على تفوق. حصان ووزير مقابل قلعتين. نأتي لحل السؤال الثاني. كان السؤال: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ طبعا لاحظ اللاعب الأبيض أنه يستطيع إعطاء تشيك ميت بطريقتين: إما الوزير إلى الجي 7 تشيك ميت، أو الحصان إلى الإف 7 تشيك ميت. لذلك قام بلعب الروك على البي 8 بغرض عمل ديفليكشن لهذه القلعة أو إبعاد هذه القلعة. وهنا يوجد 3 احتمالات: إما أن يأخذ اللاعب الأسود القلعة ويلعب الأبيض الكوين على الجي 7 معطيا تشيك ميت. الاحتمال الثاني أن يأخذ الوزير القلعة على البي 8 وبذلك يلعب اللاعب الأبيض الحصان بتشيك ميت، لأن الوزير هذا تم إبعاده إلى الصف الأخير. والاحتمال الثالث هو أن يلعب الأسود الكوين على السي 7. هنا سوف يلعب اللاعب الأبيض الكوين على الجي 7 تشيك ميت، لأن هذه القلعة مربوطة بهذه القلعة، فهو لا يستطيع أخذ الوزير. شكرا أعزائي المتابعين، وإلى اللقاء في الفيديو القادم، ودمتم بخير.